صح الناس تزعف على بالك، نصوروا غير الجزائر حنا les Algériens. في الجزائر. ما تسمى مرة الأولى حنا رانا في الجزائر، و deuxièmement la plupart des projets فيها بزاف des projets في الجزائر. نصور فيه. امشي يا امشي. اسمع اسمع قلب. كبر باش تبان. متزيديش flou الكاميرا هادي ماشي تاعك. ها هادي السلعة الحرة. هاديك هي راهي لهاديك، هاديك هادوك الفيلا مبنية. هاي هي بالقلم. هادي هي الطاهنة لحقة حتى لتما. تبان مارينا. Welcome to Marina Algeria. Bon، شحال عنده ال projet هذا نونو؟ شحال عنده ال projet هذا؟ عنده واحد 7 سنين. عيط شوية. شحال بصح وشنو هو؟ C'est quoi؟ C'est un port ولا ما فاهم؟ C'est une espèce de marina. Pourquoi؟ Pour la famille، تحواس ولا وشنو؟ السفر ياسر préparer. ها؟ العطلة لازم préparer. اه فيها هبطة تاع ال port، شغل port هذا. أو port يا خالي نور الدين، واش راك تخلط انت؟ شوف الهبطة، يهبطوا البوابور. اه port هذاك خالي نور الدين، هذاك c'est un port هذاك. شو نقربو برك للمشاهد الكريم. هادي c'est la plage. شو نحكي مع ذوك البنيان. خلاص هاي نروح. اه اه صح، مازال ما بدات la finish. ها fini هذا وش؟ هذا وشنو هذا؟ مخدم على finition. اه مخدم على finition. صح، هم fini هذا وش رايك؟ ماشي هكذا، هذه الخدمة هذه. بالك مازال. مش خدمة هذه. صور ليش بصور؟ وش نصور؟ خلاص. علي مارشي قال له هذيك. اه دبر راس. دبر راسي، هو جالية قال نرمي عندك، قال لي مليح وكذا. انت كنت شايد ال projet؟ ما سمعت، كنت حاكم la partie هذه ماشي مليح، ما المواصفات تاع ال contrat ما عندك، ما عندناش ال contrat هذا تاع هذا ما يصلحش. جاب لي كاميو فرغو échantillon. هو مليح على كل حال، صح ماشي la décharge. هو واحد un terrain قاصد عنده كون كانت كسرة برا على برا كاش piste طريق حبوا يسكموها. بيه. حجر على بالك، حجر قالي وكودرون ميت. فيه ميت هايل هذا، تشوف كاش طريق تخدمها روعة.